فريكاسي نتاعي هو انجح طريقه تنجم تعمل بها فريكاسي باش يجيكم منفوخ ومش معجن من داخل، واهم حاجة انه يتقرمش من برا وطري من داخل. والله يا جماعة من غير مبالغة الفريكاسي نتاعي حاجة أخرى وأبن حتى من اللي ناخذوه من الشارع. يلا تبعوني. باش نحط 350 ملل ماء دافي، sachet خميرة، زوز مغارف سكر، خليهم يتفاعلوا لمدة 15 دقيقة. بعد باش نزيد عليهم 150 غرام سميد، مغرفة خميرة جاتو، الملح و400 جرام فرينه، ونخليهم يتعجنوا. والسميد راهو هو السر باش يجيكم يتقرمش من برا وطري من داخل. زدت عليهم ربع كاس زيت وخليتهم يتعجنوا، وخليتهم بعد يخمروا لمدة نص ساعه. بعد حليتهم هكا يكونوا خشينه شويه، وقصيتهم بالطريقة هذه ونحلهم هكا باش يجينا شكل كعبه الفريكاسي. نزيد نخليهم يخمروا لمدة ساعه. بعد ما خمروا باش نحلهم هكا باش يتنفخوا لنا، ونحطهم على زيت سخون على نار متوسطه، ونبدا نعمل فيهم بالطريقة هذه باش يجوا منفوخين. الوين finalement يطيبولنا. توا ما بقانا كان نحطوا الهريسه، البطاطا المصموطه والتن والعظيمه والزيتون، وصحة وبالشفاء.